السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد لا شويه غيولي قديم. اعزائي الكرام اعزائي الكرام، الموضوع اللي شغل الراي العام واللي بلبلها في مواقع التواصل الاجتماعي هاد اليامات هو موضوع الهجره نحو الديار الاوروبيه. جينا من اسفل. في يوم من الايام فاقوا البعض من رواد التواصل الاجتماعي وقرروا يحدوا نهار 15 تسعود كتاريخ للهروب الجماعي، زعما غيحرقوا جمله عن طريق الفنيدق المدينه المغربيه اللي لاصقه على مدينه سبته المغربيه هي، لكن الاخيره محتله من طرف الاسبان. وجي الناس باغيين يحرروا فلسطين وشي بلايص في بلادهم مازال محتله. تاسكت السي العلالي، واش ساخي بعمرك تعلم تنافق شويه وتكذب وتبدل المصطلحات؟ راه الفم اللي تيقول الزمر هو نيت اللي تيقول التمر، واللي تيقول الاحتلال هو نيت قادر يقول مسيح الدجال. انا اللي غتسولني على شي حاجه صحيحه ادخل عند القطاع ديال الهضره. الهجره الغير قانونيه ديما تتكون سريه، لكن هاد المره وبفضل الزعامه تحولت الهجره جهريه، والعالم كامل ساق الاخبار باللي نهار 15 سبتمبر المغاربه غيطجوا نحو اوروبا تاركين وراهم اجمل بلد في العالم. ياك متفقين معايا الاخوان والاخوات؟ السيد رئيس الحكومه في نفس الوقت اللي فيه الناس طاجه هو كان مشغول بالقاء الكلمه ديالو على شباب الحزب وتيستعرض فيها الانجازات اللي قام بها هو كرئيس للحكومه. وضربناها في 4.5 بالنسبه للحكومات السابقه، 4.5 قريب ل5 المرات باش فاتوا الحكومات السابقه، يعني الا بغيتي تحسب معاهم المزايا ما غاديش يقدك قرن وشربيل. زعما اللي كيشوف هذا الشيء هذا اش باقي ليه؟ كلام حف الشباب اللي ناضوا تيصيحوا بصوت عالي وتيطالبوا برحيل محارب الفساد، لكن السيد الرئيس محترم وما اتفقش معاهم. من فضلكم انا ما متفقش معكم. انك لا ترى البشاشه والسرور مخلطه مع قليان السم والانتشاء بالنصر. واش بغيتيه يكون معبس وطالع عليه الدنيا في راسو؟ حيت هو رئيس حكومه لواحد البلاد، طرف كبير من الشباب ديالها اختاروا يخوج السيكتور والبارح قبل بعد غدا. شتا بغيتي يحاول يفهم علاش ما غيقدوش الوقت. حنا في بلاصتنا ما نقولوش خصنا نمشيو ل 2026، حنا بلاصتنا الناس بغاوكم كل صباح، واللي ما عجبوش الحال يسب ويقول اللي بغا. انت رجل مسكين في السياسه. كنحييكم. اغرس الاحرار ولاد الناس وولاد الناس. هاد الناس هادو باش نكونوا متفقين ما غاديش يجبدونا لهاد الكلام الساقط وكيتكرفسوا عليك، والنهار اللي غادي يبغيوك غيلوحوك بحال الكلينكس. كما العاده يقصف ولا يبالي، بوجه مكشوف تيجاوب على ما تقال في حقه، حيت الاخر خدا مساحه فين يقلل منه بلغه قال لك متشبعه بالقيم الاخلاقيه، ونعت محارب الفساد باللي ما عندوش اخلاق. داكشي اللي جاوبو وقال ليه انا باش ندابز مزيان ملي كيدابزوا معايا دوك العتات ديال اليسار، لا هذاك معقول انت لا، هما دوزوا وانا دوزت الى اخره. وانت شكون؟ انت في هذا العالم لست شيئا، انت مجرد يعني بيدق. هبط معاه المستوى ضامه، او بوصف ادق مستوى الشطرنج، فين كاينه واحد الرقعه فيها بزاف القطع، اضعف قطع فيها هما البيادق. المهم هي لعبه جد معقده، وإلا جينا نشرحوها غتبعدنا على موضوع الهروب الكبير اللي خلف مشاهد مأساويه تضر في الخاطر، واللي للاسف ماشي هي اول مره. الفكره ما ماتتش وبقى الحال على ما عليه من شحال هادي. غا هاد المره العشرات الا ما قلناش المئات تجمعوا وبغاو يدخلوا للسبته قال لك صحه. اللي روجوا هاد الهضره جات فيهم الدقه ديال التحريض. اما كايناش شي حاجه سميتها صحه، كاينه سياده خاصها تحترم. لازمك الاوراق مطبوعين باش تدوز تدخل تسركل وتشوف واش تكمل وتطلع لاوروبا قاطعا البحر، او لا تكتفي تجيب الدوره وتخليك ها في افريقيا الغريبه الاطوار. ودابا تخيل معايا البلاد اللي باغيين يهربوا منها هادو، كاين اللي تيحلم يدخل ليها وعرض راسو للخطر من البحر، اجتاز واحد السياج ملفوف بالمخاطر باش يوصل للديار المغربيه اللي فيها عاوتاني جاليات من شتى دول القاره، ولاو تيتجمعوا ويديروا مظاهرات ويخرجوا يطالبوا بحقوقهم. وكاين اللي الطلب ديالو كان كبير، حوس على جنسيه مغربيه اذا يمدوها لي ما غدوى نقعد هنا. حوس على جنسيه مغربيه اذا مدوها لي ما غدوى نقعد هنا. طالب غا الجنسيه هو ماشي شي حاجه، بدل بلاده الافريقيه ببلاد افريقيا، يعني ما طمعش في الزعوريه والخضوريه والفرشات المائيه، هو باغي غا الجنسيه. السلام عليكم، انا من وجده وجيت لباب سبته، جيت باش نحرق. اشهر تصريح في هذا الهروب الكبير اللي تشهر وخلق جدل كبير، حيت قال لك هذه عندها ايفون وباغا تحرق، لكن بعد الاطلاع على نوع الهاتف تبين انه ماركه صينيه وما تيتعداش الثمن ديالو ل 130,000 فرنك، يعني تقريبا واحد 130 دولار. والبوشيطه ديال 3000 فرنك ديال 30 درهم هي اللي خلاته تيبان وكانه تفاحه معضوضه. دابا خلينا من التفاح والنفاح حيت هادو معطياتها زايده. مال السيده اش بغات؟ قالت لك ما لقاتش باش تصرف على راسها وعلى ولدها، داكشي علاش بدات تطالب السلطات باش يحلوا ليها الحدود. انا راني مدمره، انا يحلوا لي نحرق،
انا يحلوا لي نحرق. بقات تغوت وتطالب انهم يحلوا لها الحدود، وكتنتقد في الاوضاع المزريه اللي في البلاد، وباللي 500 درهم ديال الدعم ما قداتهاش. وعرفتي شحال وهي تتهضر باش في الاخر نكتشفوا انها ماشي مغربيه في الاصل، جزائريه وعايشه في المغرب. علاش ما بقيتيش في بلادك؟ ما بقيتش في بلادي، جيت للمغرب كنعتبر المغرب هي بلادي، وعاش الملك وكنعتبر المغرب بلادي. صافي مادام تعتبر المغرب بلادها فلا حرج عليها وما غنفرزوهاش. المغرب معروف باش يكبر بالضيوف وتعطيهم حقهم في العيش، غير خاصها تحمد الله وتشكره، ماشي تخرج تغوت ودير البلباله. حيت شاعت واحد الروايه تتقول باللي هاد التحريض على الهروب الكبير مؤامره دارت ضد المغرب. وحنا راه بعقلنا ما تنسرحوش بالمؤامرات وديك الهضره ديال بغاوها فينا، ولكن هاد المره ومع الكم الهائل اللي تشدوا باغيين يحرقوا صابوا ماشي مغاربه، تبين باللي بصح ممكن تكون دارت مؤامره. وانا راه هنا قلت غير ممكن، ما قلتش بصح دارت مؤامره، حيت فكره الهروب كما قلت قبل راه ماشي شي حاجه جديده علينا. ورا الطرف الكبير تيحلم انه يمشي لاوروبا ولا يمشي لامريكان ولا كندا باش يكمل حياته ويضمن مستقبله. حنا ما موفرينش الناس هنا في يخدموا، كيديروا مهرجانات في المواسم الاضرحه، شنو كيصيروا على الموتى، وحنا الحيين غيخلوهم مساكن يموتوا حشومه. والله هذا موضوع الموتى بالضبط الا مشيتي تدويتي فيه ولا انتقدتي ولا غير لمحتي ليه غتعرض لواحد الوابل من القذف والسب والشتم، ويقول لك نعالك الله يا من تدعي اننا خاصنا نهتموا باللي عايشين، هما اللي غيفيدونا. حتى كيفاش غيفيدونا؟ السؤال هو علاش غنبقاو نخسروا كل عام ملايير الدراهم على ناس ماتوا؟ اللي عايشين ما غنهتموش بهم حتى يموتوا غنهتموا بهم. انا نقطع يا نموت يا نحيا. الامهات اللي جاو تابعين ولادهم وخايفين عليهم من يلوحوا راسهم للتهلكه. الكبده راه صعيبه. هما باقي القصيرين ما فاهمينش الفكره حتى مزيان. البنيته عندها 14 سنه الاسم ديالها دينا، والوليد عنده 10 سنوات الاسم ديالو ادم. الدراري باقيين صغار وما غيحسوش بداك الشيء اللي كيحسوا به والديهم، هما همهم غير يخووا البلاد وما عارفينش باللي مخلين وراهم كم هائل من البكا والنحيط. عاونوني نلقى وليدات ثاني مشويه عليهم ومحروقه. الله يجازيكم بالخير، راني دموعي جفوا، راني عييت وتحرقت وتشويت. صعيب تشوف بحال هادو مشاهد وما يضركش خاطرك. حتى من البراعم اللي بلاصتهم في المدرسه تخلاو عليها وتيقلبوا عليه يحرقوا ويتغربوا بعاد على والديهم في سبيل يعيشوا مزيان ويتعاملوا كبشر لا يحتقر. حيت المشكل راه ماشي هما الفلوس، المعامله علاش داير الفيلم. اما الفلوس راه يقدر يديرهم الانسان هنا، ولكن هو ما بغاش وقرر يحرق ويبقى ملاوح 3 سنين في الزناقي باش يلاه يدير وريقات ويولي قانوني. على مالو غيوصل غيخدم، راه تابعه طريق طويله وهو مستعد يضربها وحفيان. غيتعامل مزيان، ملي يكون شاد الصف ما يتزربش ليه على بلاصتو، يشوف الناس تحترم حق الاسبقيه، وملي يدخل شي مباراه توظيفيه يلقى الشفافيه. راهما امور بساط خاصهم يتقادوا. السبب الرئيسي علشان انا في هذا الباب هذا بغيت غير العيش الكريم، هادشي اللي بغيت العيش الكريم. ما عشت انا معززه مكرمه في بلادي. صافي علاش مازال يبقى يقلب الانسان؟ والو. وباش تحقق هاد الشرط ساهله، يكفي تنفي شي حاجه سميتها تضارب المصالح، هي الاولى. عاد تيجيو من وراها بزاف د الحوايج كلهم ساهلين، بحال تنقص من المعاطيه وقليل السم. ربحتي واخا سير الى الامام، ما كاين لاش تبقى تفكروا. وبحناهم وكسروهم. هي ربحتوهم 4 سنين هذه، وهما خسروا 4 سنين هذه. ماذا بعد؟ لانه غادي نبداو ونخدموا بالمعقول. يلا يخدموا. تقربت تسالي الولايه ديالو، قال لك الاعمال بالخواتيم. حنا كنقولوا له غنعطيك 2500 درهم زياده، 1000 درهم في التقاعد، 300 درهم كذا محسوبه. الا ما قبضتاش من هنا 2026 يجري علينا بالحجر. 2026 ما بقى لها والو. وعلاش بالحجر على النهار الاول نتوما جيتوا بالزهر؟ جيتوا بالخدمه، والخدمه هي عطات الثمار ديالها نبتات. النص هاجر والنص اللي بقى تيتسنى غير الفرصه باش يقول اتهلاو.